انا راح اقول. زين، انت قول اسيا سيل. ارقام التواصل. ايه. اسيا سيل 0771، دا تكتب له؟ ايه. لا. دا اكتب. 777536. هذا اسيا سيل. زين. زين شنو؟ ها راح يخلص البرنامج. ايه. 0781 777. حلو. يعني 777. حلو. 5366. شوف هذا الاختصار حلو، زين. اختصار. زين. كورك. ايه. 0750. هنا ما تختصر لو ليش يصير؟ اكتب 6. 07506، عيده كورك. 0750. ايه. 6. ايه. 8 1 0 9 1 0. موقف صادفك يخص هاي الاغنيه، ما تتذكر يا ستار؟ بالسيطرة. بالسيطره. وقفوني. هاي أطبق. أغنية. اطبق. زين، ها قلت له طبعا هو حقه يعني. ايه. الدنيا حارة قبل يعني. زين. ففزت بينا بالسيارة، السلام عليكم. زين. ها ما قلت له السلام عليكم، قلت له مرحبا. ايه. كان دار صعبة، قال لي يقول لي مرحبا. ايه. على التفتيش ابو الشباب. طبقت على التفتيش. طبقت على التفتيش، فتش ما ادري شنو الثانوية الاجازة شنو. ايه. فتدقيقك كان هذا. زين، تصير مثلا داخلين انذار الجماعه. فتشوفت الهوية مال الفنانين. حلو. اي ويا يعني ارفقهم دائما. طيب قالت ايش الفنان؟ إيه. إيه. قال شو ما شايفك ما سامعك. قلت له يا ستار الحاني. يا ستار الحنك. لا العباس عليك. طلع من البصرة. إيه. ايوه. لا العباس إيه عليك. والله. فلتت من قال ها الصدر. يا ستار. ايه. روح اخوي روح. روح ولا بضارك. اغنية يا ستار بيوم من الايام انقذت عبد الله الهميم من يعني حقهم طبعا، يعني وضع ما من سيطرة. يساعد هذا. إيه. من سيطرة. نسمع يا ستار. مقبرة مشوار عدنا بيها الف تذكار. بالدنيا عايش قوة والقهر شي براسي، ما بي احرك ايدي. الله. ثقلت علي انفاسي، بويا منين انا اتلقاها؟ من ربعي لو من ناسي. زين. احساسي ورقة بيضة وشخبطوا أولي. فوق احساسي. ولما انطحت قدامهم يا ابويا فرحوا ودق دمامهم. يا ابويا عفوا كان حزامي. يا ابوي. يا ابويا وطاحت علي سامة بويا.